لاعب جيد جاي اقدم يعني في التمرين، ليش ما يخليني العب اشارك بالمباراه؟ شلون نقدر نحل هاي المشكله؟ انه انا ليش ما انزل الاساس وليش هذا بمكان؟ هذا المشكله الساحه 11 لاعب يعني اكيد هذا شيء منتهي منه، لكن المشكله اللي هي تجي تتبع المدرب هو يعرف بالكلام نفسيا يهيئ اجواء المباراه راح تكون شنو، كل مباراه لها ظروفها الخاصه، يعني توظيفها راح يكون شنو، يعني هاي كلها تعود للمدرب، يعني المدرب انا اجيب لك بسط يعني مثل بسيط على نور صبري، يعني نور صبري حارس مرمى كبير وصاحب انجازات كثيره، لكن اجيب لك مثل عليه، يعني تعرف يعني الفتره اللي صارت نعم من هو ما شارك، بدا محمد قاصد هو الكوتش الحارس الاساسي اللي كان موجود، بدا نور يعني من حقه نفسيا يقول انا مثلا صار لي فتره كثيره انا حارس مرمى واساسي، وهذه لازم اكون انا شنو؟ اساسي استمر، يعني استمر حراسه المرمى. هذا الشيء لمن يعود المدرب يعني عامر عبد الوهاب ما قدر يعالج لا هو تكلم وياه، عامر تكلم وياه بهذا الشيء، لكن هو يمكن نفسيا هو ما كان مرتاح، يعني يقول انا اذا مو اساسي ما راح ابقى او ما راح يعني العالم راح تنظر لي غير نظره لان مستواي قل او فشي، فهذا يعود من يعود المدرب هو يوفق. فقلنا ان بهذا الشيء يعني اللاعب اللي يلعب واللاعب اللي يقعد هذا عايده. هاي نقطة مهمة يمكن نرجع لها علاء، يعني ما الذي اختلف في بطولة كأس القارات؟ أنت مررت على مدربين كثر خلال احترافك، وأنت ربما من اللاعبين الشباب القلائل الذين احترفوا، وأنت في منتخب شباب كنت محترف خارج العراق، مررت على مدربين كثر، يعني ما الذي اختلف الآن مع بورا؟ يعني قبل البرنامج خلي اعترف انت كنت معجب ببورا يعني. والله بالنسبة لي يعني مو قبل البرنامج او هسه، يعني من احسن المدربين اللي مروا على العراق. بس هو شنو يعني الفترة الزمنية من اي ناحية انت تقول احسن مدربين مروا على العراق؟ العراق مروا مدربين عليه. انا بالنسبه لي يعني دا احكي لك ما دا اقول لك انه اللي مروا عليك انت. اللي مروا عليه اي يعني حتى كمباريات يعرف شلون يقرا المباراه، مثلا هسه مباراه اسبانيا شلون باسل موجود كان يقسم لنا الملعب مثلا اي وبي وسي، مثلا مباراه اسبانيا ندافع بالمنطقه هاي سي، نعم. مباراه جنوب افريقيا بالبي، ومباراه نيوزيلندا نضغطهم بالسهم يعني بملعبهم. فيعني بكل مباراه لها تكتيك خاص، ما يعتمد يعني على تكتيك واحد. بس هي المشكله قلت لك الفتره الزمنيه يعني ما كفت المدرب انه حشوا عليه هوايه بقطر، قالوا تدريبه مو زين ونص ساعه ثلاث ارباع ساعه يدرب اللاعبين. احنا بالبدايه احنا كل اللاعبين يعني مرضوا على تدريبه هاي، بس بعدين مرور الزمن يعني شفناه انه مدرب يفيد الفريق. شلون عرفت يفيد؟ يعني حسيت شنو تغير عندك؟ اولا كتنظيم دفاعي، يعني انا اول مره اشوف المنتخب العراقي يلعب هيك تنظيم. بس هي المشكله قلت لك بس عالج المنطقه الدفاعيه عالج نعم، لكن بس كهجوم هي المشكله شنو؟ مثلا احنا المفروض حتى احنا اللاعبين المفروض مثلا لما تنفقد الكره من عندنا نرجع ندافع، بس المفروض لما نصير عندنا الكره المفروض الفريق كله يهاجم. احنا يعني ما طبقنا هذا بصوره صحيحه. يعني اكيد اتبعت توجيهات بورا هو اتبعنا اي، بس مو قلت لك الفتره الزمنيه. خل نحكي على معسكر قطر، هواي يتكلموا عنه. معسكر قطر كان مفيد بالنسبه لكم؟ انتم كنتوا باكاديميه سباير لعبتوا مباراه واحده مع قطر، مباراه مع نادي درجه ثانيه. هي مش كان نادي الجيش نعم. علاء كان مفيد؟ والله اللاعبين كلهم شافوا المعسكر ومن احسن المعسكرات، بس كان ناقص المعسكر انه اللعبات الوديه بس. وحتى بورا يعني ما اعرف يعني ليش اللعبات الوديه ما لعب، ما اعرف، لان اللعبات الوديه تفيد الفريق، خاصه احنا يعني يعني برايك لو لاعبين مباريات وديه اكثر كان ممكن استفاده اكثر؟ طبعا. هو قال انه استراتيجي مالته يعتمد على التدريب تمرين وهي المشكله شنو طه؟ مثلا هسه احنا لعبنا ضد اسبانيا ولعبنا ضد جنوب افريقيا ونيوزيلندا، المفروض كل فريق مثلا ويا اسبانيا نلعب ويا فريق اوروبي وديه، ويا جنوب افريقيا نلعب انه ويا فريق افريقي، ويا نيوزيلندا مثلا نلعب ويا استراليا، المفروض هيك. بس احنا ما سوينا هذا الشيء، يعني هسه مثلا مباراه اسبانيا لما لعبت انا بالنسبه لي لما لعبت مباراه اسبانيا اقوى يعني فريق مجابها بحياتك اول مره لعبنا على هيك فريق، ف حتى اذا كانت اكو رهبه عندي يعني راحت. فلما تلعب مباريات وديه قويه لما تجي للمباريات الرسميه تكون عندك سهله. اذا باسم كنتوا تحتاجون الى مباريات وديه؟ اكيد. يمكن انا بس اعقب على تفضل. السؤال اللي سالته العلاء، قلت اكو كلام صار وكثير بان
نعم. معسكر اسمع مثلاً. منك الجواب، بس اخذ عماد محمد عبر الهاتف. كابتن، انا